कारी अब्दुल बासित असलम साहब, हजरत कारी अब्दुल बासित असलम साहिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलिल्लाहि मुल्कु अस्समावाति वल अर्द। थोड़ा नीचे कर दो। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحانك فقنا عذاب النار
بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الله